بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله، كل شيء تمام. الحمد لله أنا بخير. من أنت؟ ما اسمك ومن أين أنت؟ أنا اسمي إسماعيل، وأنا أصلا من الصومال لكن ولدت في السويد، وعشت أيضا في تنزانيا 7 سنوات تقريبا. الآن أنا أعيش في السويد، وأنا أتمنى أن أدرس الجامعة في السويد السنة القادمة إن شاء الله السنة إن شاء القادمة. الله. حسنا، في أي تخصص؟ قانون. قانون، ولكن هذا القانون سويدية طبعا. نعم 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 حسنا، قلت أنت أصلا من الصومال. نعم. ولدت في السويد، حاليا تعيش في تنزانيا منذ 7 سنوات. عشت في تنزانيا لمدة 7 سنوات، لكن قبل هذا سنة قبل هذا كنت في السويد. أنا رجعت في السويد دراسة الثانوية. أنا بعد الثانوية في تنزانيا وخلصت الثانوية في السويد. بالمعنى درست ثانوية في السويد. نعم. هل أنت بين البلدين مثلا في السويد وتنزانيا، أو أنت مستقيم في الدولة واحدة؟ يعني جنسيتي أو ماذا؟ لا لا، مثلا قلت لي كنت في السويد نعم للثانوية، ولكن نعم. تسكن في تنزانيا لمدة 7 سنوات. سمعت أنا هل أيوه. أنت تسافر بين البلدين كثيرا؟ لا، أنا عندما كنت في تنزانيا كنت في تنزانيا فقط، وعندما كنت في السويد كنت في السويد فقط، يعني ليس مكان أخرى يعني. وأنا ما سافرت بين هذان البلدان كثيرة جدا. كل بلد كان معه وقت معينا يعني. ما هي لغة يعني الأولى، لغة الأم؟ أنا صومالي، يعني أمي من الصومال وأبي من الصومال لا، يعني. بالمعنى لغة الأم. صوت الأم هو الصومال. لا لا، ليس أمك، يعني لغة الأم معناها. نعم، أنا فهمت ماذا تقصد. يعني لغة الأم لغة الأصل التي أنا أتكلم في بيت وكلمت في الأول، يعني صح؟ نعم، واللغة التي أنت تريد أن تتكلم أحسن. لغة الأم ولغة الصومال، وبعد ذلك. وبعد ذلك لغة السويد ممكن، وأيضا لغة السواحل، لأنني علمت لغة السواحل حينما أعيش في تنزانيا. اللغة السواحلية يعني. نعم، اللغة السواحلية نعم. إخبارنا عنها، لأن نعرف هي مستخدمة في تنزانيا. واللغة الإنجليزية أيضا، أنا نسيت هذه اللغة. كم لغة تتكلم؟ تقريبا 4 لغات، 4 لغات بدون العربية يعني. حسنا، أنت تتكلم اللغة العربية بشكل جيد. ومع اللغة العربية سيكون 5 لغات. ما شاء الله ما شاء الله. نعم، بالنسبة للغة السواحلية هي موجودة في تنزانيا، أي بلدان أخرى؟ اللغة التنزانية هو لغة الرسمية مهم. في تنزانيا وفي مهم. كينيا أيضا، مهم. وفي أيضا كونغو مهم. وهذه البلاد فقط. لكن في الناس كثير في مثلا أوغندا تتكلمون هذه اللغة، لكن ليس لغة الرسم في أوغندا. وأيضا في ناس كثير يتكلمون هذه اللغة في الجنوب الأفريقي. حسنا حسنا. وهي آخر لغة تعلمتها؟ آخر لغة علمتها هي العربية. العربية. وكيف تعلمت اللغة العربية؟ سافرت إلى مصر وعشت هناك 6 سنوات تقريبا. 6 سنوات؟ 6 شهور يعني. شهور. أسف، حسنا. 6 سنوات، 6 شهور تقريبا. وكيف النظام في مصر؟ هل تعلمت المركز أو أنت والأستاذ فقط؟ ذهبت إلى مصر، وقبل أن أذهب إلى مصر كنت أعرف ماذا أفعل يعني. وعندما أذهب إلى مصر ذهبت إلى المركز معينا الذي أعرفها. وأنا كنت أذهب إلى هذه المركز لمدة 6 شهور. وهذه المركز هو أنا كنت أدرس في المجموع، ليس أنا ومعلم فقط يعني في المجموع. وهل وجدت الصعوبات في تعليم اللغة العربية؟ ماذا وجدت ماذا؟ الصعوبات. هل اللغة العربية صعبة؟ اللغة العربية بالنسبة لي ليس صعب جدا، يعني النحو والصرف وهذه الأشياء صعب،
لكن اللغة بشكل عام ليس صعب جدا بالنسبة لي. لكن أنا سمعت من الأشخاص كثير أن هذه اللغة صعبة جدا، لكن بالنسبة لي ممكن، لأنني لغة الأم هي الصومالي، والصومالي قريب قليلا من اللغة العربية. أنا لا أعرف، وممكن حفظ القرآن أيضا ممكن هذا السبب ثاني. لكن أنا بالنسبة لي اللغة العربية ليست لغة صعبة جدا، لكن النحو والصرف وهذه الأشياء صعبة قليلا. حسن، قلت اللغة الصومالية قريب من اللغة العربية. عندنا كلمات كثيرة من اللغة العربية. أظن هذا نفس الشيء بالنسبة للغة السواحلية، صحيح أو لا؟ نعم نعم نعم، أيضا في لغة السواحلي حتى اسم سواحل هو كلمة العربية. سواحل يعني، أنا نسيت الآن في أيضا كلمة أخرى. نحن في العربية نستخدم كلمة سواحل وكلمة أخرى، فأنا نسيت الكلمة الآن. لكن سواحل معناها الأرض قريب من البحر. نعم نعم. هناك بعض الناس عندهم فكرة اللغة الصومالية هي لهجة من اللغة العربية، هل هذا صحيح أو اللغة لا الصومالية تختلف لا تماما؟ لا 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 لا. اللغة الصومالية تختلف تماما من اللغة العربية. يعني عندنا كلمات كثيرة، لكن هذه الكلمات هي كلمات فقط وليس نظام اللغة. الكتابة فقط اللغة الصومالية بالحروف اللاتينية أو بالعربية؟ بالحروف اللاتينية. نعم. سؤال يا أخي، في مصر هل الناس يتكلمون اللغة العربية الفصحى؟ لا ونعم. يعني الناس كلهم يستطيع أن يتكلم، لكن كلهم يستخدموا لهجة. حسنا، وعندما لديك يعني احتكاك مع المصريين أو يعمل معهم أو يفعل أي شيء معهم، هل تتكلم اللغة العربية الفصحى أو اللهجة؟ أنا عندما أتكلم مع الشخص مصري أحاول أن أستخدم لهجة، لأنني أريد أيضا أتكلم باللهجة وليس فقط. وفي مصر مثلا عندما تذهب إلى المحل أو إلى الدكان، هذا ليس مناسب أن تتكلم مع البائع في الفصحى، تحاول أن تتكلم معه في اللهجة. تقريبا أنت تعلمت اللغة واللهجة في نفس الوقت، هل هم يؤثروا يعني بعضهم على بعض؟ نعم نعم بالضبط. اللهجة والفصحى هذان لغتان وليس اللغة واحد، لأن اللغة الفصحى واللهجة مختلف. أعطيني وعندما تتكلم اللهجة كثيرة لازم تؤثر الفصحى. أنا رأيت هذا مثلا. أنا في الدرس في مصر، ونحن درسنا لغة الفصحى صح، وبعد المرة أنا أقول كلمة في اللهجة مثلا كثيرة او كده او كده مثلا، يعني لازم تفكر قليلا. لا، هذه الكلمة غلط، لازم استخدم بالطريقة المناسبة. حسنا، أعطينا مثال ونحن نريد أن نعرف الفرق. مثلا أعطينا جملة بالفصحى اوكي. ونفس الجملة باللهجة المصرية. مثلا في بعض الجمل مختلف تماما يعني، وبعض الجمل قريب جدا. يعني مثلا هذا الجملة مختلف تماما. ما هذا؟ ايه ده؟ يعني مختلف تماما. لكن مثلا لما تتكلم عن الأشياء أعلى قليلا، مثلا لما تتكلم عن الفلسفة أو سياسة أو هذه الأشياء، اللهجة يستخدم نفس الكلمات كالفصحى. وأيضا أنا أظن اللهجة المصرية تستخدم كلمات كثيرة من الفصحى. مثلا هذا جملة قريب قليلا من الفصحى. أو مثلا كلمة ثلاجة، ثلاجة كثيرة وجدا جدا. حسنا، آخر سؤال، أنت ما شاء الله تبارك الله تعلمت اللغة العربية لمدة 6 شهور، هل لديك أي نصيحة للمتعلمين الناس الذين يريدون أن يتعلموا اللغة العربية؟ ممكن أقول لهم اصبر، إن الله مع الصابرين. تعليم اللغة، أي لغة، ستأخذ وقت. أنا تعلمت لغة العربية 6 شهور وأنا أتكلم هكذا، لكن بالنسبة لي أنا أظن عندي كثيرة باقية.
تعليم اللغة ستأخذ وقت كثير، اصبر ولا تهزم. حسنا. يا أخي أنا أشكرك جدا، إن شاء وأنا الله سنستفيد منك، وهذا حوار مستفيد جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.